دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجناني. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان. فضل الإله إنه ينبغي للإنسان إذا أراد أن يعمل عبادة أن يفهم أحكامها أولا قبل أن يتلبس بها، لئلا يقع في محظور منها أو في ترك واجب، لأن هذا هو الذي أمر الله به: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. فبدأ بالعلم قبل العمل، اعلم واستغفر. ثم إن هذا هو الطريق، هو الواقع النظري العقلي، أن يعرف الإنسان طريق البلد قبل أن يسير عليه. نعم. ولا يختص هذا بالحج والعمرة اللذين يجهل كثير من الناس أحكامهما، بل يتناول جميع العبادات، أن لا يدخل الإنسان فيها حتى يعرف ما يجب فيها وما يمنع. قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق